بنتي ضايعة، دخيلك ساعدني. روقي شوي، روقي روقي، اشربي مي. هلا شوي وبنروح نفتش على بنتك، ايه؟ يلا لحظة أنا جاي. روق شوي. شو اسمك؟ نورة. أنا قيس. أكيد أنت بنتك ضايعة هون؟ ايه ايه، امبارح عملنا حادث وبس فقت كان باب السيارة مفتوح وميرا ما كانت حدي. ميرا! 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 هيدي لعبة ميرا، قلت لك بنتي هون ضايعة، هي هون بالغابة. مامي وينك؟ ليه كبيت لي اللعبة؟ ليه كبيت لي لعبة بنتي؟ قلت لك يا حي هون ضايعة بالغابة. مامي وينك؟ ليك بعتذر، sorry ما قصدي كان عيط عليك، بس بتعرف قد ايه مضايقة وقلت لك يا حي. ما تفل، لك عمل لك ما تفل.